على بركة الله نفتح الجلسة. ملف رقم 10، 14 نوفمبر 2014. الماثل في قفص الاتهام هذا اليوم هو المسمى والمدعو مصطفى السملالي الشهير بعلال القادوس بصفته خبير في شؤون القوادس. مصطفى السملالي أو علال القادوس، مرحبا بك. السلام عليكم. بعد هي الاولى. وعليكم السلام ورحمة الله. شكرا لأنك جيتي عندنا، استجبتي للاستدعاء ديالنا في برنامج قفص الاتهام. مصطفى السملالي او علال القادوس اللي كيجي عندنا القفص الاتهام كنتفاهموا معاه على ثلاثة ديال الشروط كنسميوها اللاءات الثلاث، نسمعوها السي علال. مرحبا. شكرا. الاولى لا لرفض الجواب، يعني لا سولتك غتجاوبني نيشان، تفاهمنا. ثانيا لا لطلب الشهود او الدفاع. الثالثة ما معناش لغة الخشب، واكيد اليوم ما غتكونش معنا لغة الخشب. متفقين ولا عندك شي اعتراض السي علال؟ متفقين على هادشي اللي قلنا. خليني مش القطاع، هضر معايا، هضرتي سكت، خليني سولني كيفاش وقعت الجريمة. اش من جريمة بعدا؟ الجريمة كيفاش غننقذ انا، كيفاش نسرح داك القادوس، وكيفاش غننقذ انا هذيك الامة، وكيفاش سوق. هضر معايا. انا جايك يا سي علال. واش قشبتك واسعة ولا نسولو ونقيسو؟ انا اللي غتسولني سولني على شي حاجة صحيحه، دخل عدل القطاع ديال الهضرة. القطاع هضر معايا وقول لي كيفاش هذوك الناس اللي فاضي عليهم الماء، وكيفاش نقتيم، وكيفاش كذا. هضر معايا، كون معايا على القرص. غنكون معاك على القرص، ولكن كون معايا عسكري. علال قبل منا غتحلف لينا وغتقول اقسم بالله ما نقول غير الحق. حلف لينا السي علال. نقسم بالله تنقول الحق، حق الله العالي العادم، وقرقان الله العالي العادم، والمصحف الله يحميني ويبصرني حتى نقول الحق. واشهد لا اله الا الله محمد رسول الله. هي على الفلاح، هي على الصلاح. عاش الملك، عاش الملك. انا نموت لا حب الوطن. صافي السي علال، شكرا، كل شيء واضح. الله يكثر من مثالك علال القادوس. غادي نفتحوا المحضر. واخا الكرش ما عنديش، واخا الكرش ما عنديش، اللي عدو عدو. الا بغيتي تعرفها انا غنوريك. اسمع اسمع، واخا في عمري 46 عام وشفت وفم بحال هكا. اسمع اسمع، الله يزيدك الصحيحة السي علال، الله يزيدك الصحيحة. اللي عدو عدو. اسمع اسمع، واخا الكرش ما عنديش. علاش كنقول لكم الكرش ما عنديش؟ ما كرشي ماشي كرشي كبيرة، انا راه كرشي كنقول لكم على كرشي. راه كرشي عارفه ثقة بنفسي صحيحه، ماشي مغشوشه. جلس يا علال. شوفوا شوفوا، هاتوا كنقول لكم، هاتوا شوفوا. حنا كنشوفوا، هاتوا شوفوا، تبارك الله. شوفوا هاتوا، تبارك الله والصلاة على النبي. راه ولا شي حجره ولا شي. لا لا، جلس السي علال، بغينا الحجر الله يهديك. لا كيفاش شوية برد، شرب الماء. عند الكرش، عند الكرش صحيحه. نقول محضر الحكم للمستمعين، رفعت الجلسة باقية.